شو سيد راسي وست راسي. بس لأخبركم شيء، الفكرة وما فيها انه انا ليش مثلا كنا في البداية فورا شارك لكم كذا، بس خليني اتعلم اول شيء اقراها، افهمها مزبوط مشان انا افهمكم اياها. عرفتوا؟ هلا قادرين انتم تروحوا للمترجم، بس المترجم ما قد من كان ال ChatGPT او المترجم وهيك ما بيشرح لك وبيوضح لك مثل وقت الحدا عم يشرح لك انه بشر، يعني انه غير انه الذكاء الصناعي وهيك ما بيعطيك اللي انت بدك اياه، بتستعين فيه باشياء بسيطة وهيك. فلهذا السبب انا ما عم صوركم نفس اليوم لحد ما اتمكن، وبنفس الوقت يعني اتمكن من القراءة وشو المعاني، وبعدين انتم بقى بتستلموا بنزلكم. ما في مشكلة ابدا، بس راسي وجعني انا. هو يعني انا جوعان ولا شو ما بعرف، هو من الجوع، هو من شدة الدراسة. بس والله عم نقوم مثل اولاد صغار، مش هيك عم بحكي انا وننوش، عم نقوم مثل اولاد صغار هيك على المدرسة على المدرسة، على الدراسة يعني وهيك، الله وكيلكم. ف مشان الذاكرة مشان نحفظ بسرعة بنكتر شو اسمه، بيقولوا مشان مكسرات منيحة مشان الذاكرة. ما بعرف. المهم عندنا عسلات، خلصوا العسلات هدوليك. في عندنا هذا العسل بوقتها اجانا من ارمينيا، شايفين؟ مبين اصلي ها. وقتها اجانا حدا زارنا، اصدقاء منوش، وجابته، بس حسيته كثير حلو. في نوع عسل ما بيجي يعني كثير حلو، طعمه كثير حلو. شو السبب؟ ما بعرف، حسب الغذاء وحسب الوضع. إيه، أنا بحب الجوز، كتر جوز ريتشو. كاجو، كاجو مهم جدا في دراستي. زبيب كمان منيح. يا عيني عليك يا ريتشو. هيك والله انا هيك كل يوم عم بفطر هيك الصبح، بعدين باكل لي هيك شيء شغله، عرفتوا؟ هلا هون ما بدي احط معلقه بال قولي على اختك شو بك؟ ولا يي مدبق يي يا اختي. نعم شو هذا عم زحط ايد، الله لا يسامحه وجه اخ يا كتفي. شو بدي شغله افتح فيها. هذا هيك ما بظن زحط، دقيقة شوي، هذا الكف الله يفضح. استغفر. سمعت يمكن كأن نفس. شايفين؟ انه شو هاد؟ هي أول مرة نفتحه يمكن؟ لا دقناه ذاك اليوم، ليكو ناقص. اخواني هذا حابس هوا. وين هي تبع الخشب؟ ولا احط هيك؟ في عندي هي أنا عليك يا ريتشو، بس لازم نحرك العسل كنا. خلاص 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 خلاص. بتغزل راسي ضروري ضروري يعني. والله ريحة شمع نظامي على عيني، بس كان لازم احركه اول لانه نازل لتحت ال شو اسمه. يلا وين المعلقة؟ نجيب معلقة صغيرة. خلطهم هيك. ان شاء الله ريته الف صحة وهنا مطرح ما يسري بقلب كل ظالم يهني. بسم الله. هيك. انا عليك يا ريتشو. هي اسرع شيء للفطور الصبح والله. غير شكل.